بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر والفجر وليال عشر وليال عشر والشفع والشفع والوتر والوتر والليل والليل إذا يسر إذا يسر هل في ذلك هل في ذلك قسم الذي قسم الذي حجر حجر ألم تر كيف فعل ربك ألم تر كيف فعل ربك بعاد بعاد إرم ذات إرم ذات العماد العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا وجاء ربك والملك صفا وجيء يومئذ
بجهنم بجهنم يومئذ يتذكر يومئذ يتذكر الإنسان الإنسان وأنى له الذكرى وأنى له الذكرى يقول يا ليتني يقول يا ليتني قدمت لحياتي لحياتي فيومئذ لا فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي